نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لك الحمد يا ربنا بما رزقتنا، ولك الحمد بما اويتنا، ولك الحمد بما فرجت عنا، لك الحمد بالاسلام، ولك الحمد بالايمان، ولك الحمد بالمال والمعافاه، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد اذا رضيت، ولك الحمد على حمدنا اياك. سبحانك ما احلمك، سبحانك ما اعظمك، سبحانك لا اله الا انت. اما بعد، احبتي الكرام، من ضمن هذه السلسله التي ذكرها امام مسجد دار الخير هذه الكلمه بعنوان الصلاه والسلام، وغدا باذن الله تعالى سيكون كلمه احد الاخوه دكتور احمد شهران بعنوان الصلاه نور، وبعد غدا التحذير من التهاون في ترك الصلاه للدكتور علي البيبي، واخيرا يوم الثلاثاء في تفسير قول الله عز وجل ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر. وانتم من احرص الناس حقيقه للاستفاده، وهنيئا لنا ولكم بهذا المجلس، فلعل الله عز وجل يتقبل منا ومنكم ويغفر لنا ولكم الاجر والمثوبه. عنوان الكلمه في هذه الليله الصلاه وما ملكت ايمانكم. احبتي الكرام، يتعجب الانسان والله مع كثره المنازع الذي يصل الانسان الصلاه في وقت الحاضر وحتى قبل ذلك، لكنه يتعجب من التقصير عند البعض او من التهاون في موضوع الصلاه، وهي اخر ما يفقد من هذا الدين. طبعا الصلاه هي قرة المؤمنين، وعلى راسهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: جعلت قرة عيني في الصلاه. انظروا، جعلت قرة عيني في الصلاه. هل احد يجد هذا ام لا؟ طبعا كبار السن والشيبان اعطاهم الله عز وجل الميزه، ولذلك تجد احدهم كان حبه في مقلى اذا اقتربت الصلاه، وايضا في نفس الوقت عنده حرص شديد، ومصيبه كبيره لو فاتت الصلاه او تاخر عن الصلاه. وفي المقابل يعني نجد بعض التقصير، ونسال الله ان يتوب علينا وعليهم. بل الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول لبلال: ارحنا بالصلاه يا بلال، ارحنا بالصلاه يا بلال. ونحن نذكر هذا الحديث يجب ان ينظر الانسان اليها بنظره تامل ويعني تفكير، كيف حالنا مع هذه الاحاديث وكيف الواقع. بل يجب ان نعلم جميعا ان الصلاه عماد الدين، من ضيعها فقد ضيع دين سواء، وهي الركن الثاني من اركان الاسلام بعد الشهادتين. مما يثبت عظم هذه الشعيره العظيمه ان الله عز وجل فرضها في اعلى مكان في ليله الاسراء والمعراج، عكس الامور الاخرى التي فرضت على الامه. لكن في ليله الاسراء والمعراج فرضت هذه العباده على امه محمد صلى الله عليه وسلم، وهي في بدايه الارض 50. وكلكم يعرف ما حصل لموسى عليه السلام، وجزاه الله خير ان وقف ذاك الموقف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى وصلت الى 5 صلوات في الاداء و50 في الاجر باذن الله تعالى. من ضيع الصلاه فهو المساواه اضيع، واول ما يحاسب الانسان عليه صلاته، فان نجح فقد نجح. حديثنا اليوم عن هذا الحديث الذي ساذكره لكم الان، هو عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه. يقول رضي الله عنه: كان اخر كلام الرسول صلى الله عليه وسلم يعني من الدنيا، وهو سكرة الموت صلى الله عليه وسلم، قال: كان آخر كلام النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة الصلاة واتقوا الله فيما ملكت أيمانكم. هذه رواية علي بن أبي طالب الذي رواها الإمام أحمد، وكذلك عند أبي داود، وصححها الألباني والأرناؤوط. لكن انظروا إلى رواية أخرى وهي التي استشهد بها أو ذكرت في هذه السلسلة، وهي عند ابن ماجه، حيث يقول: حين حضرت الوفاة صلى الله عليه وسلم الرسول صلى الله عليه وسلم وهو يغرر بنفسه صلى الله عليه وسلم بأبيه وأمه صلى الله عليه وسلم. حين حضرت الوفاة للرسول صلى الله عليه وسلم وهو يغرر بنفسه، تصور المشهد في هذه اللحظات
ونفسها تمرر قال صلى الله عليه وسلم: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم صلى الله عليه وسلم. وسنقف وقفات سريعة مع هذا الحديث. أول وقفة: خطورة التهاون في الصلاة مع كثرة المنازع. الله عز وجل يقول: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. يقول ابن عباس رضي الله عنه: هدد الناس بويل وواد في جهنم. قال: الذين هم عن صلاتهم ساهون، قال: لا يتركونها بالكلية وإنما يأخرونها عن وقتها. هذا إذا كان هؤلاء بحالهم فكيف بحال من يتركها أو يتعمد؟ وهنا أقول سبحانه: فكروا بهذه النقطة. كل واحد يفكر منا هذا التفكير. هل واحد تجرب في حياته من هذه الوجوه المباركة أن يترك صلاة واحدة أم لا؟ كل واحد يرجع شريك معه. ما علم سبحان الله كيف يتجرأ الإنسان في يترك الصلاة. طبعا قد يتهاون وقد يقصر، وهذا كل شيء بحسابه، لكن يصل إلى أن يترك الصلاة. نسأل الله العافية. وهذه من وذلك أحد لو فكر في هذا الأمر استعاذ الشريك. هل أحد منا ترك الصلاة ولو مرة واحدة إلا بعذر؟ طبعا عند النساء عندهم أعذار، لكن للرجال حتى يكون عند بعض الرجال عذر إغماء أو بعض الأمور أو كذا، لكن ما أعلم حقيقة. وهذا الإنسان والله يعني أحد يفكر وبعمق في هذه الناحية. كيف يستطيع البعيد عنا وعنكم أن يترك الصلاة ويقطع صلته بالله عز وجل؟ ما أعلم سبحان الله. يعني هذه من الأمور التي والله الإنسان يخاف منها ويحذر منها بأشد الحذر. هناك خطورة عظيمة في التهاون بالصلاة، ولذلك الله عز وجل يقول: ويل للمصلين. ويقول صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. الحديث صحيح. ويقول الله عز وجل وهو يأمرنا بإقامة الصلاة: قالوا أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم قال: واركعوا مع الراكعين. يقول العلماء: يقول واركعوا مع الراكعين دليل على وجوب صلاة الجماعة، لأن قبل قالوا أقيموا الصلاة والأمر هنا للوجوب. ولذلك ينبغي للإنسان أن ينتبه لهذه النقطة فيحذر من التهاون في الصلاة. والله لا حظ الإسلام لمن ترك الصلاة. وذلك الحبيب صلى الله عليه وسلم كان يقول: لقد هممت أن آمر برجل فيصلي بالناس ثم أخالف إلى رجال لا يحضروا الصلاة الجماعة فأحرك عليهم بيوتهم، ما هم مسلمين ما هم مسلمين، صلى الله عليه وسلم. هذه النقطة الأولى، أنا سأختصر حتى ننتهي منها في الوقت المحدد الذي حدث لنا. الوقفة الثانية: الصلاة والعدل توامان، كما ورد في الحديث في قول صلى الله عليه وسلم: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. فمطلوب منا أن نقيم الصلاة، لكن أيضا ينبغي أن نعدل ونتقي الله عز وجل في تعاملاتنا. وهنا قال: فيما ملكت أيمانكم، وهو يشمل ما سوى ذلك من تعامل الإنسان مع خدمه، مع أولاده، مع طلابه، مع من يعمل معهم، فليتقي الله عز وجل. فالصلاة والعدل توامان. إذا أقام الإنسان الصلاة واتقى الله عز وجل بصلاته فسيسهل عليه بعد ذلك إقامة العدل فيما سوى ذلك. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث أبي ذر وحديث معاذ رضي الله عنهما قال: اتق الله حيثما كنت. يقول صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. يقول العلماء: هذا الحديث يسمى بثلاث علاقات. ليه؟ لأنه يربط علاقات. أولا علاقتك بالله عز وجل، يقول: اتق الله حيثما كنت، ومن تقوى الله عز وجل أن تقيم الصلاة كما أمرك الله عز وجل. ثم قال: وأتبع السيئة الحسنة تمحوها، ومن ضمن الحسنات أداء الصلاة. وما أكثر الحديث تبين يعني التي تبين للإنسان مع إقامة الصلاة يمحو الله عز وجل عنه ما سبق. وذلك لما أتى الرسول صلى الله عليه وسلم رجل وكان الرسول: طهرني. فالرسول صلى الله عليه وسلم صلى معنا ثم صلى. فلما انتهت الصلاة جاء إليه وقال: يا رسول الله طهرني. قال: ألا تصلي معنا؟ قال: نعم. قد غفر الله لك. وما أكثر الذنوب والمعاصي التي تحتاج إلى توبة وعودة إلى الله جل وعلا. الوقفة الثالثة: الحكمة من التكرار عندما قال صلى الله عليه وسلم: الصلاة الصلاة. وذلك عدة أمور. أولا بيان عظم الصلاة حتى قال: الصلاة الصلاة. ومتى؟ في هذه اللحظات، في هذه اللحظات العالية وهو الغرب صلى الله عليه وسلم.
ومن الحكمة التكرار هنا تأكيد الوصية الأخيرة عند الموت. فالإنسان في هذه اللحظات ما يتذكر إلا شيء مهم. ولأهمية الصلاة عند الرسول صلى الله عليه وسلم، وحتى يبلغ متى قال الصلاة وما ملكت أيمانكم، وهو في الغابة صلى الله عليه وسلم. وهنيئا والله لمن يعني حرص على الصلاة ورابط وحقق الرباط وهو انتظار الصلاة بعد الصلاة، بل دخل في قول الرسول صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم صلى الله عليه وسلم: ورجل قلبه معلق بالمساجد. أنا أعرف أحد الشباب أولاده يقولون ما نمكن نعلمه، هو تعب مريض متعب، يعني متعب بشكل مو عادي. يقول ما نستطيع أن أخبر والدنا بيوم الجمعة إلا في الساعة 11. ليه؟ قال يعني يقيم الدنيا ولا يقعدها، إذا أخبرنا يوم متجهل ويعني فرحان، مع أنه تعبان ما يمشي المسجد إلا بصعوبة أحيانا، ويقول لا بد، يقول أحيانا حتى نخفي عليه، لكن لو أخفينا عليه معلمنا بالصلاة هذا مصيبة. لكن يقول نحاول نكثر عليه وننظر إليه الساعة 11 يوم الجمعة. أما لو أخبرنا يوم الأربعاء يمكن حتى ما ينام وهو متحرك مهتم، وكيف يغتسل وكيف يجهز الصلاة، كيف حال من يأتي بالركعة الأخيرة من الجمعة، أحيانا يكمل وأحيانا تفتح الجمعة. انظروا الفرق، كأنه مندوب. وأنا كنت عنده قبل لحظات، زرته في المستشفى وعنده عملية بعد دقائق في قص واحدة من أصابعه، صار عليه ضربة وأنا عافيه بإذن الله تعالى. لكن يقول لي ولدي، يقول أنا ما أقدر أعلم الجمعة إلا بيوم الساعة 11، ويسأل كذا اليوم يقول الحين والله نفسي أساسا أنه مرة يتعب حتى ما ينام، حرصا على الصلاة، على صلاة الجمعة ما تفوته، وهو بهذه الحالة. وما أنسى رجل في مرة رأيته يتفرش فرش طويل، فرش يعني قطعة مكيف، يحبي يمكن حوالي 50 متر من بيته إلى المسجد. يعني استحيت والله صبره، ما هو لاقي أن يصبره، لكنه كان منظر عجيب والله، إنه يزحف إلى أن يدخل المسجد. والأمثلة على ذلك كثيرة، وسيأتي بعض الأمثلة من المحافظين على الصلاة. ولذلك كرر الصلاة لأهميتها، وأيضا كررت يا أحبة خوفا من الرسول صلى الله عليه وسلم علينا نحن، فهو رحيم بنا صلى الله عليه وسلم، وهو عزيز عليه ما أنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. والرسول صلى الله عليه وسلم عنده شفقة عجيبة علينا. انظر الشفقة العجيبة منه صلى الله عليه وسلم، مثل ما قال أحد المشايخ يقول والله تعب صلى الله عليه وسلم، تعب شديد، كم بذل وبلغنا، ومع ذلك نجد تقصير عند البعض نسأل الله العافية. ولذلك من خوف الرسول صلى الله عليه وسلم على أمته وعلينا جميعا ذكرنا بالصلاة في آخر لحظات حياته. اسمعوا للنقطة التي بعدها، وهي آثار ترك الصلاة. آثار ترك الصلاة كثيرة. أول أثر وهو أخطر سقوط أصل الإيمان، العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. ما في كلام يعني البعض طبعا في كلام علماء تكاسل تهاون، هذا شيء آخر، لكن من يتجرأ على ترك الصلاة والعياذ بالله فقد سقط أصل الدين والإيمان عنده، نسأل الله العافية. وهذه من أعظم الآثار. ومن أعظم آثار ترك الصلاة الحرمان من الحفظ والتوفيق. يكفي ما نعرف جميعا من قول الرسول صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر بجماعة وهو في ذمة الله حتى يمسي، ومن صلى العشاء في جماعة وهو في ذمة الله حتى يصبح. كيف نضيف فرق في هذه؟ يحتاج الإنسان إلى أن يراجع نفسه. أيضا من آثار ترك الصلاة الضيق والقلق في الحياة. الله عز وجل يقول: من أعظم ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال: ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال: كذلك أتتك آياتي فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكيف حال من ينسى الصلاة ويتهاون بها. من الوقفات التي نرجع لك وباختصار معها الحكمة من أن الله عز وجل شرع الصلاة في السماء دون العبادات الأخرى. الحكم معينة سأذكر منها: تعظيم شأن الصلاة، ولا شك أن لها عظمها ومكانتها عند الله عز وجل وعند رسوله صلى الله عليه وسلم. ثانيا تأكيد صلتها بالله جل وعلا مباشرة. أيضا فيها تسلية للرسول صلى الله عليه وسلم كما يقول بعض العلماء، لأن هذا الإسراء والمعراج حصل عند الرسول صلى الله عليه وسلم
مع الرسول صلى الله عليه وسلم بعد أن مات عمه وماتت زوجته في عام الحزن، فأراد الله أن يسليه وصعد إلى السماء إلى سدرة المنتهى صلى الله عليه وسلم ثم فرضت عليه الصلاة. سؤال هنا مهم، وقد ذكرت أن المنازع شديد لنا ولأولادنا ونسائنا، كيف نغرس تعظيم الصلاة فينا أو في قلوبنا وعند الناشئة وعند أولادنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. من العجائب بعض العلماء لما تكلم عن ربنا هب لنا من ذرياتنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، قالوا من قرة الأعين أن ترى ابنك معك في المسجد، بل من قرة العين لك والراحة التي لا ليس بعدها راحة أن أمك ويوم الناس في المسجد. هذه نعمة من نعم الله، هنيئا لمن وصل هذه وسابقها أولاده. بل يذكر لي أحد الآباء يقول والله ابن عندي توفى الله عز وجل سبحان الله، يقول كأنه مستعد للموت. يقول مرة حتى إن أحيانا أخاف عليه في آخر الليل قبل الفجر يقول قدامنا المسجد، كأن الله يعني هيأ له هذا الحال حتى يلقى الله عز وجل وهو على خير وصغير. ثم بعد ذلك لما وصل فترة الشباب سأل عزينا لي، قال أنا مطمئن له لأنه كان هو الذي يسبقنا إلى المسجد بل يسبق المؤذن في صلاة الفجر حتى، وهذه نعمة من نعم الله عز وجل. إذا كيف نغرس تعظيم الصلاة في قلوبنا وقلوب الناشئة؟ أولا القدوة الحسنة، وهذا مطلوب من الآباء والأخوان ويعني الأمهات والجميع أن يكونوا قدوة وأن يعظموا أمر الصلاة في نفوسهم. التهاون هذا غير صحيح يا جماعة. نحن نلاحظ حتى في السلبية سحب على بعض الصلوات، ما ينام في الليل أحيانا ثم يجرد من بعد، يعني بعضهم ما ينام الساعة 9 ويمسح الظهر والعصر وما أدري المغرب يقوم أو لا، والبس عادي ما كان حصل شيء. لا أبدا يا جماعة، ما هو صحيح، ما يجوز. كل شيء تصير وقف، لا تسهر، لا تلعب، لا تذهب عند أحد إذا تضيع الصلاة، لا الصلاة أول. ولذلك القدوة الحسنة وتعظيم أمر الصلاة عند الإنسان ذاته وعند أولاده هذا من الأمور التي تغرس تعظيم الصلاة بالناشئة وفي أنفسنا. التذكير للجميع بأن أول ما يحاسب على الإنسان في صلاته، وهذا ينبغي الإنسان أن يذكر نفسه وأولاده بذلك. التأكيد على الخشوع والطمأنينة والأدب مع الله عز وجل في الصلاة. وحتى أحيانا والله أتضايق عند واجب الصلاة مجرد بعضهم يكبر يبدأ يرفع أصابعه ويبدأ يصلح ملابسه، تجد عنده روتين معين بهذا. الطمأنينة في الصلاة مهمة، وأنت تعرف حديث المسيء في صلاته رضي الله عنه وارضاه لما امر الرسول صلى الله عليه وسلم مرتين او ثلاث مرات ان يعيد الصلاه لانها فقط طمأنينة فقط. فماذا يقول؟ يعني حذيفه بن يمان رضي الله عنه لما راى رجل يصلي وما اكمل الصلاه قال من متى تصلي هذه الصلاه؟ قال من 30 سنه. من 30 سنه؟ قال منذ 30 سنه ما صليت. اي نعم، هذه مشكله، هذه مشكله. ولذلك التاكيد على الخشوع والطمأنينة والادب في الصلاه هذه مهمه من الامور التي تغرس تعظيم الصلاة في النفوس. التدرج في تعويد الأطفال خاصة، مر أولادكم بالصلاة السبع وضربوهم عليها بعشر وفرقوا بينهم في المضاجع. أيضا من الأمور المهمة وأنا أتكلم معه بعض الشيء، وهي ضرب نماذج للمحافظين على الصلاة مهم هذا. وفي مقدمتهم طبعا قدوتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قام يصلي كأن لصدره أزيز من المرجل كأزيز المرجل من شدة البكاء صلى الله عليه وسلم. والكلام موجه طويل لكن أضرب أمثلة فقط. أبو بكر رضي الله عنه كان لا يسمع صوتا من شدة بكائه في أثناء الصلاة، بل لما أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن يؤم بالناس عائشة رضي الله عنها حولت الموضوع لعمر فغضب الرسول صلى الله عليه وسلم لأنه تقول أبو بكر رجل أسير ما تسمع صلاة من شدة البكاء. بل حتى عمر الذي كان في وجهه خطين أسودين من شدة البكاء، الذي كان يخاف من الشيطان، لكن مع الصلاة لا، عمر شيء آخر رضي الله عنه وأرضاه. كان يبكي وهو إمام فيسمع صوته من آخر الصفوف عندما يقرأ الله عز وجل قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله في قصة يوسف عليه السلام. وكان يسمع إذا قرأ بكى بكاء شديدا. علي بن أبي طالب رضي الله عنه انظروا إلى وهو راوي الحديث معنا كان يقول إذا كبرت الصلاة أحمر مصفر ثم تغير حاله، فقيل له ما لك يا أمير المؤمنين؟ قال
حان وقت الأمانة. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. يقول من الأمانة هذه الصلاة، وكان يقول يعني حان وقت الأمانة. وكذلك عند الحسن بن علي رضي الله عنه كان يتغير وجهه ويحمر ويتغير إذا قربت الصلاة، فقيل له في ذلك قال أتدرون من يناجي بعد كريم؟ من أتى بين يديه بعد كريم؟ ما هو شيء سهل. أسأل الله أن يوفقنا لكل خير نحن وإياكم. سعيد بن المسيب 50 سنة ما فاتته تكبيرة الإحرام ولم ينظر إلى ظهر أحد إلا الإمام. 50 سنة. عبد الله بن الزبير كانت العصافير تقف على رأسه عندما يصلي، يقف ما يجد إلا واحد يصلي من كثرة يعني صلاته ومن كثرة بقاء للصلاة، ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم ما يستطيع يتحمل أحد رضي الله عنه، لكن كان رجل جد عبد الله بن الزبير رضي الله عنه. إبراهيم النخعي، وهذه أمثلة فقط سريعة، أصيب بالعمى فقيل له في ذلك ووعظ في ذلك فقال أخشى أن أكون ممن لم يذكرهم الله عز وجل بأنهم من المحافظين على الصلاة والذين هم بصلاتهم حافظون. يقول أخشى أن هذه الآية ما تنطبق عليه، يبكي بكاء حتى عميت عينه رضي الله عنه وارضاه. أبو مسلم الخولاني كان إذا وقف الصلاة كأنه يدعو شجرة جامد ما يتحرك. عروة بن الزبير وتعرفون قصته عندما أراد قطع رجله بسبب الآكلة فقال إذا دخلت في الصلاة قطعها، حتى إن حصل لها أكثر مصيبة في وقتها، ذهب أولاده وحصل لها قطعة رجله وذهب ماله، ما ردت إلا لقد لقينا من سفرنا هذا نصر فقط، ما اشتكى. كان راجع من سفر أخبر أن أولاده ذهبوا كذلك وأن اصطبل الخير صاب أحدهم أو بعضهم يعني قتلها أو كسرها أو من حصل مصيبة حتى لأولاده، فقال فقط معانا وبقت رجله وقال الحمد لله أعطانا الله عز وجل 4 فذهب واحده وما بقي 3 بالله الحمد لله وغير ذلك ما ذكر. لكنه من الاشياء في قصته انه لما اراد ان يقطع رجله قال اذا دخلت الصلاه قطعه، فعلا قطعه وهو يصلي، وقد يسر الانسان هذا الكلام، لكن هذا الورد ونسال الله عز وجل ان يهديه. طبعا عندما اذكر الامثله على السابقين ترى في واقعنا امثله رائعه. احد الصالحين توفي قبل شهر تقريبا، ابنه يقول يصلي باليوم 100 ركعه في زماننا، وانا اعرف شخصيا كيف قال يصلي باليوم 100 ركعه. رحمه الله توفي، كان لا يفتر من قول الله عز وجل وما قدر الله حق قدره وما قدر الله حق قدره. يقول له ابنه يا ايش بتصلي؟ قال انظر للناس وحالهم مع الله عز وجل. الرجل عابد رحمه الله توفي وانا اعرف شخصيا وهو مستجاب الدعوه لا يزكي على الله احدا كما راى له. هو راى رؤيا فسر عند احد الممثلين فبكى الممثل قال ليت ايش؟ قال جيد. قال لماذا؟ قال في رؤياك بشير انك مستجيب انك مستجاب الدعوه ولا تزكي على الله احد، لكن يعرف شخصيا رحمه الله. احد الاقرباء كان يحرص الناس على الصلاه، اصيب بجلطه زرته انا والدي، هذه من اكثر من الواقع على حرص على الصلاه ومجنون منتهي، حتى الوالد لما نظر اليه بعد صلاه العصر كان ترى ما تمسي عليه الليله، رجل المرء منتهي. كان ولده موجود يقول يا جد صلينا، يقوم حاول يقوم ويضحك، يقوم حاول يعني لما ذكر الصلاه سعد وحاول يقوم، ما تعبان مجنون ما يستطيع. بل اعرف احد الافاضل صلى العشاء يقول ابن اخيه يقول صلى العشاء 8 مرات ومات بعدها، يؤذن يقيم ويصلي لان كذب مع الصلاه، ثم يدخل في الصلاه يعني يغمى عليه بشده المرض ثم يستيقظ ويقول 8 مرات وبعدها لك رب عز وجل هنيئا له ان شاء الله يكملها بالجنه. انا شخصيا ومجموعه من الطلاب في عام 1408 زرنا دار العاجزه، وهذه اخر قصه اذكرها من الواقع. دار رعايه العاجزه في من عندنا في ابها، فزرنا وفيه مواقف كثيره رايت فيها عبره وعبر، الا انني تفاجات برجل كبير في السن واضعين في وقت صلاه الظهر قبل صلاه الظهر بدقائق في عربيته يشمسونه ونحن محلين به، طبعا ما يعني واصل درجه التخريف، حاجبها نزلت على
خده ومعطف الرجل حاله سبحان الله. تفاجأنا ونحن يعني محلقين عليه كذا والرجل يتكلم عن وضعه وإذا به يصلي، لكن بصراحة عجيب يضع يده على يسوي. فضحك المجلس الاجتماعي، قلت ايش فيك تضحك؟ قال هذا ساعة الدار عمي أحمد هذا ساعة الدار، من يوم تدخل الصلاة يصلي وقبلها وبعدها مغمى عليه، وأنا رأيتها بعيني. سألت عنها أحد الرباء وهو من قرية من الوين باختصار شديد. سألت واحد تعرف فلان؟ قال لي والله أعرف هذا رجل تقي وهو مصلي. قلت أنا زرته كذا؟ قال نعم لا تصلي، من الناس الحريصين على الصلاة قلبهم معلق بالمساجد. انظروا إلى هذه الحالة، كيف حال أحدنا في مثل هذه اللحظات أو قبلها أو بعدها. نسأل الله عز وجل أن يلطف بنا وبكم. أختم الكلام معذرة عن الإطالة ذكر بعض الدروس السريعة من هذا الحديث العظيم وهو حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وسأذكر دروس باختصار. جزاكم الله خير على حسن الإنصات والاستماع. الصلاة والإحسان سمان، الصلاة والإحسان سمان، لقول الرسول صلى الله عليه وسلم اتق الله حيث كنت وأتبع سيئة، لقول صلى الله عليه وسلم حديث علي الصلاة وما ملكت أيمانكم. ثانيا العدل والرحمة جزء من التقوى، والصلاة كذلك من التقوى. فمن اتقى الله حق التقوى قام بما افترض الله عز وجل عليه خاصة بالصلاة. وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم هذا الدرس الثالث جامعة تجمع بين حقوق الله وحقوق العباد، كما ورد في حديث اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. التحذير الشديد من التهاون في الحقوق، ومن أعظمها الصلاة. ومن الدروس التقوى شاملة لكل التعاملات، كما ورد في تعريف التقوى هي الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيم، ومن ضمن ذلك الاستعداد بأداء الصلاة كما أمر الله عز وجل. وأخيرا أذكر نفسي وإياكم بأمر. الأمر الأول بمسؤوليتنا تجاه أنفسنا وتجاه أولادنا، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته في أمر الصلاة وغيرها، الصلاة بالذات هذا جانب، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. والأمر الثاني لا تنسون أحبتي الكرام أولادكم وأنفسكم من الدعاء، أكثروا من الدعاء. أسأل الله عز وجل في هذه الساعة المباركة أن يثبتنا وإياكم على الحق، وأن يرينا وإياكم الحق حقا في اتباعه، ويرينا الباطل باطلا في اجتنابه، وأن لا يجعله ملتبسا علينا بالظلم. كما أسأل سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم التقوى والإخلاص. اللهم أبن هذه الأمة واجعل فيها الطاعة وذل فيها المعصية وأمر فيها بالمعروف وانهى فيها عن المنكر وسوء الدعاء. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.